Est-ce que فاطمة حبت دريس ولا حبت الحياة تاعو اللي حنصور وحنهضر معاه باش يجي يتحبس. 3 ans حنا كيف كيف. Coucou, hello, واش راكي؟ اسمعي باش كيفاش يقولوا، واش راكي لاباس؟ راكي لاباس؟ Ça va؟ لاباس انا ça va. اه يا سيدي، الحمد لله. انا مش حابة ندير stand-up تاعنا. Si j'avais une date, mais الله غالب كنا tournage، معليش. مش excuse، مش excuse. جينا كل break بالعظام. بوراك عناب. مقبل عطيت لها la recette تاع بوراك عنابي، قالت لي mais الله الله. تراث. مرات هذيك حابة تزوزي بدريس. C'est bien sûr. ديروه من تحت البحر من فضلكم. العرس باش تحضري معانا، voilà، on a trouvé la solution، تشوفوا مع نزاع. نحضر décoration. نعرضوا سبونج بوب، نعرضوا. نقدم لكم ماشي وليد حومتي، وليد حومة بابا، باب الواد عزيز. الله يحفظك تاعنا. امين، الله يحفظك، تعيش. Coucou. Coucou l'équipe. عمرك سقساوني عليك حباب يمنا، قالوا لي كيفاش دريس ما جاش. والله كاع السؤال اللي كان مطروح، هاني جيت، هاني جيت، هاني جيت. ما عندكمش النيف، هاني جيت. برك واحد la réplique لازم نقولوها: سيد احمد عمر. Oh, merci l'équipe, comme ça, comme ça, merci tout le monde. Et merci, merci les sponsors اللي وقفوا معنا. Merci toujours. Merci Olido Henkel, merci Bellat, merci Sol, merci surtout les agences RM. التجربة الاولى تاعك. هذه هي. Bon، ناصر السوداني كان في دور ولينا فاميليا غادي ولي الحق حنا نكوليتيكيو. مليحة هي كي كنت راقدة مع ماما كانت تغني لي، كنت حنرقد تاع الصح. بسم الله، عسلامة، مرحبا بكم. اليوم هو راح نسجلوا ان شاء الله ونصوروا اخر مشهد اللي شاركت به في هذا المسلسل الضخم، المسلسل اللي يحمل أكثر من قصة. كان فيه مجهود كبير من طرف ومن قبل المشاركين.